السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في قناة كيوب تعليم تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا في هاد لا فيديو هادي الدرس ديال لي بروفيزيون. الوغ بور كومونسي غادي نبداو بلا تيوري، غادي نشرح لكم تيوريكمون شنو هما لي بروفيزيون. par la suite غادي ندوزو نشوفوا quelques exemples. alors avant de commencer قبل ما نبداو غادي نشوفوا اشنو اللي مطلوب منكم، يعني في لا فان ديال هاد الدرس اشنو اللي خصكم تكونوا عارفين. alors les objectifs ديال لي بروفيزيون خصكم تكونوا عارفين la notion ديال لي بروفيزيون et son utilité. يعني شنو هما لي بروفيزيون ولاش كيليقوا لينا لي بروفيزيون. Vous devez savoir également comment constater et régulariser les provisions pour dépréciation. يعني تعرفوا comment on constate وكيفاش كنديروا les écritures comptables ديال les provisions pour dépréciation ou pour les provisions pour risques et charges. Alors في هاد la vidéo هادي غادي نخدموا غير les provisions pour dépréciation. Les provisions pour risques et charges غادي يبقاو une autre vidéo ان شاء الله. Voilà. Alors on va commencer par اشنو هي la provision. Alors la provision c'est une constatation comptable. ملي كنقول constater يعني كندير واحد المعاينه ديال شي حاجه، كتبان ليا شي حاجه كنشوفها وكنستنتج. alors la provision c'est une constatation comptable. عندنا جوج ديال الانواع ديال لي بروفيزيون اللي عندكم نتوما في البكالوريا اللي خصكم تكونوا عارفين. عندنا لي بروفيزيون pour dépréciation وعندنا لي بروفيزيون pour risques et charges. alors les provisions pour dépréciation ملي كنقول dépréciation ولا déprécier automatiquement هي النقصان من القيمه. déprécier يعني كتنقص ليا القيمه ديال شي حاجه. alors هنا في لا بروفيزيون ملي كنقول provision pour dépréciation ديال لا valeur d'un élément d'actif، يعني كتنقص ليا القيمه ديال شي حاجه كتمتلكها الشركه كاينه في الباتريمون ديالها كتكون مسجله في لاكتيف. لي بروفيزيون بور ريسك اي شارج الوغ هادو غتخليوهم ابار ديروا بحال ما كاينينش حتى نشرحوهم ابري في اون اوتر فيديو. هاد لا فيديو هادي غادي تكون خاصه غير على حساب لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون. الوغ ملي كنقول اون بروفيزيون الوغ امتى ماشي امتى مي علاش كنديروا لا بروفيزيون. الوغ لا بروفيزيون كدار في لا فان ديكزيرسيس en vertu du principe de prudence. alors ملي كنقول prudence يعني quelqu'un qui est prudent, quelqu'un qui est vigilant، شي واحد اللي كيكون حذر من باب الحذر. alors غادي نشوفوا هذا البرانسيپ ديال لا prudence اشنو تيقول لينا. تيقول لك que les produits ne sont pris en compte que s'ils sont définitivement acquis. يعني هنا غادي نشوفوا جوج ديال الحوايج. عندنا لي برودوي داكشي اللي الشركه كتدخل يعني المداخيل ديالها، وعندنا لي شارج شنو هما لي شارج زعما شنو داكشي اللي كتكلف الشركه. الوغ لي برودوي ستادير داكشي اللي كتدخل الفلوس اللي كتدخل ديالها ما كنكتبوهم في لو جورنال ils ne sont comptabilisés que s'ils sont définitivement acquis. يعني ما كتدخل فلوسها ولا ما كدير لا كونطابيليزاسيون ديال داكشي اللي دخلت غير ملي كتكون شاداهم. par contre les charges une fois كيكونوا probable. alors فاش كنقول probable يعني هي لا probabilité. une fois كتكون شي حاجه محتمله كنسجلها. هذا هو البرانسيپ ديال لا برودونس. يعني الشركه كتكون بطبعها حذره، يعني الا كيبان لها راسها غتخسر كتنوض وكتكتبها كتقول فوالا كوم كوا راه جو بو يعني perdre لا valeur ولا شي حاجه من l'actif par exemple ديال l'entreprise. par contre les produits ما كتكتبهم حتى كتكون فريمون شداتهم. هذا هو البرانسيپ ديال prudence. alors maintenant on va voir تعريف ديال la provision pour dépréciation. alors la provision pour dépréciation هي la constatation comptable d'un amoindrissement. alors amoindrissement عندكم فيه moins، عندكم فيه ناقص، يعني كما قلت لكم هي واحد المعاينه كتبان لكم الشركه كتبان ليها
باللي القيمه ديال شي حاجه يمكن ليها غادي تنقص. il se peut غيكون فيها ان اموندريسمون. alors la constatation comptable d'un amoindrissement نقصان من شنو؟ من la valeur d'un élément d'actif. alors الشركه فاش كتشري شي حاجه كتكون عندها في لاكتيف، يعني elle est classée في لاكتيف. داك الباتريمون اللي عندها كيبان ليها peut-être que القيمه ديالو لا فالور ديالو غادي تنقص. alors résultant d'événements connus، يعني الاحداث اللي كتخلي ليا ان لا فالور ديال داك ليليمون غتنقص كتكون معروفه. mais dont les effets ne sont pas jugés irréversibles. c'est-à-dire هذاك الحدث راه ني با ديفينيتيف، يعني القيمه ديالها يقدر تنزل ويقدر تطلع، حنا غير كنديروا لا probabilité. alors هذه هي لا provision pour dépréciation. فوالا فاش كنقول ديبريسيي هي النقصان من القيمه ديال ان élément d'actif. هادو هما لي provisions pour dépréciation. maintenant اللي سمع هاد التعريف ديال هاد ديال لا بروفيزيون يمكن لكم تقولوا ك نفس التعريف ديال لي زامورتيسمون. يعني شنو هو الفرق ما بين امورتيسمون اي بروفيزيون؟ الوغ لي زامورتيسمون قلنا في لا فيديو اللي فات انهم حتى هما النقصان من القيمه ديال شي حاجه، اموندريسمون دون فالور دان اليمون داكتيف. وكنا خدينا ليكزامبل ديال اون فواتور اللي كتكون في باتريمون ديال لونتربريز. الشركه شرات واحد لا فواتور وقلنا بلي لا دوري دو في ديال ديك لا فواتور هي 5 سنين. باغ اكزومبل الشركه شرات ديك الطوموبيل ب5 ديال المليون ولا دوري دو في ديالها هي 5 سنين، يعني كل عام، هذا غير ان اكزومبل، يعني كل عام غتمشي ليا مليون. ما غتجي فين دوز 5 سنين حتى القيمه، كنقول القيمه ما كنقولش الطوموبيل، القيمه ديال لا فواتور لا فالور ديالها كتولي توتالمون امورتي، يعني كل عام كتمشي ليا مليون ما كتجي فين دوز 5 سنين حتى كتمشي ليا 5 ديال المليون كامله. الوغ هادشي اللي قلنا بالنسبه لي بروفيزيون، قلنا كو لا فالور ديال ان اليمون داكتيف حتى هي كتنقص، ولكن شنو الفرق ما بين amortissement et provision؟ voilà. alors les amortissements ils sont certains. voilà l'amortissement كيكون مؤكد. par contre les provisions هما غير محتملين. voilà كندير غير الاحتمال. كنقول مثلا انا عندي دي تيتر في لا بورس، كنقول راه يمكن في لو 31 12 ما غاديش تبقى القيمه ديالهم 300 درهم ولا 400 درهم، غتنقص. الوغ هنا كندير غير لا بروبابيليتي، غير كندير غير احتمال، ما عنديش شي حاجه كي سور، غير كندير غير اون بروبابيليتي. عاوتاني لي زامورتيسمون ils sont irréversibles، ما كنرجعش فيهم، يعني اون فوا القيمه كتنزل اون فوا. مثلا لا فواتور كدوز عليها 3 سنين، يعني حنا قلنا كو لا دوري دو في ديالها مثلا 5 سنين، اون فوا دازت 5 سنين صافي راه هذيك لا فالور ديال لا فواتور الي توتالمون امورتي، ما يمكنش نعاود نرجعها من الاول. باغ كونطخ لي بروفيزيون حنا قلنا كنديروا غير احتمال، يعني راه يمكن داك الاحتمال اللي درنا يكون صحيح ويكون غلط، الا كان غلط راه كنرجعوا فيه. الوغ هنا هذه هي لا ديفيرونس انتر لي زامورتيسمون اي لي بروفيزيون. انا لي زامورتيسمون كيكونوا سور اي سيغتان و ايريفرسيبل، ما كنرجعش فيهم، كنكون مأكده منهم. باغ كونطخ لي بروفيزيون كيكونوا غير محتملين، كندير غير واحد الاحتمال، يمكن يمكن لا، الا كان سي بون، كان لا راه كنرجع في داكشي اللي درت فيه الاحتمال ديالي. الوغ دابا اون فو فوار اشنا هما لي زيليمون داكتيف اللي يمكن طرا ليهم لي بروفيزيون، ولا يمكن نخدموا عليهم لي بروفيزيون. الوغ هنا درنا لي زيموبيليزاسيون نون امورتيسابل. الوغ اي حاجه نون امورتيسابل، اي immobilisation qui ne subit pas les amortissements automatiquement est subie aux provisions. يعني une immobilisation اللي كتكون نون امورتيسابل ما كنخدموش عليها لي زامورتيسمون، غنخدموا عليها لي بروفيزيون. وخدينا المثال ديال لي تيران. الوغ هنا نديرو اون بيتيت ريفيزيون ديال شنو هما لي زيموبيليزاسيون كي سون امورتيسابل. شنو اللي كنخدموا عليه لي زامورتيسمون؟ قلنا اي حاجه يمكن تنزل القيمه ديالها مع الوقت اوتوماتيكمون كنخدموا على لي زامورتيسمون. كنا خدينا ليكزامبل ديال الماتيريال دو ترونسبور، ماتيريال انفورماتيك، ماتيريال ايموبيليي، اي حاجه اللي كنشريها وكتنزل القيمه ديالها مع الوقت. اون فواتور، اون ماشين، شي بيسي، شي حاجه اللي مع الوقت
كيتستعمل القيمه ديالو كتنزل ولا كتخرج مثلا شي مارك اخرى احسن من هذيك. الوغ اي حاجه القيمه ديالها كتنزل مع الوقت كنخدموا عليها لي بروفيزيون. كنا قلنا كاينين شي حوايج اللي ما كنخدموش عليهم لي بروفيزيون. قلنا ليكزامبل ديال لي تيران. الوغ لي تيران هنا عندي جوج ديال انواع ديال لي تيران. كاينين دي تيران نقدر نخدم عليهم لي زامورتيسمون وكاينين دي تيران نقدر نخدم عليهم لي بروفيزيون. نعطيكم ان اكزامبل. مثلا انا عندي واحد الارض كبيره كنجبد منها باغ اكزامبل المعدن ولا كنجبد منها الرمله باغ اكزامبل، وديك الرمله كنمشي كنبيعها ولا داك المعدن كنمشي كنبيعو. يعني انا كنستغل ديك الارض. فواحد الوقيته ديك الارض المعدن اللي فيها سلا ولا الرمله اللي كانت كتعطيني سالات. الوغ هنا elle devient amortissable. يعني القيمه ديال ديك الارض صافي اللي توتالمون امورتي. داكشي اللي كانت كتعطيني ديك الارض ما بقات كتسوى والو حيت داكشي اللي كنت انا كنجبد منها سالا. الوغ هنا في هذا لو كا هذا لو تيران il est amortissable. باغ كونطخ انا نعطيكم ان اوتر اكزامبل. عاوتاني انا خديت واحد الارض انا ولا انت المهم خديتو ان تيران اللي خديتوه باغ اكزامبل ب10 ديال المليون ولا خديتوه ب20 ديال المليون وكتسناو دوز واحد 5 ans 6 ans ولا 10 ans باش تبيعوه. الوغ هنا ديك 5 سنين اللي تسنيتي انت واش تسنيتيها باش دوز باش تطلع القيمه ديال داك لو تيران ولا باش تنزل. الوغ هنا القيمه ديال لو تيران كتطلع حيت غالبا الاراضي كتزاد القيمه ديالهم هما المهم اون جينيرال الديور. الوغ قلنا كو لي تيران ils sont non amortissables. ما عدا الحاله اللي عطيتكم ديال فاش كنكونوا كنجبدوا منه المعدن ولا شي حاجه تما كيكون امورتيسابل. مي ابار سا فاش كنشريوه وكنتسناو نربحوا منه الفلوس هنا كيكون يسيبي لي بروفيزيون وماشي لي زامورتيسمون. الوغ عندنا لو فون كوميرسيال. لو فون كوميرسيال حتى هو ما كنخدموش عليه لي زامورتيسمون. لي تيتر باغ اكزومبل لي تيتر دو بلاسمون لي تيتر ايموبيليزي و يون ا بليزيور. عندي لي ستوك. فوالا لي ستوك اوسي. مثلا نعطيكم ان اكزامبل ديال انا شركه خديت واحد ستوك ديال بور اكزومبل ديال السراول شريته في شهر 9 ولا شريته في شهر 7 وبغيت نبيع دوك السراول. الوغ في لو 31 12 حيتاش لي بروفيزيون لي زامورتيسمون كيتخدموا في لا فان داني كيتخدموا في الاخر ديال العام. الوغ في لو 31 12 كنجيو كنشوف كندير اون كونستاتاسيون. راه ما كيكونش داكشي بصح غير جو كونستات غير انا وراسي كيبان ليا جو كونستات كو هادوك السراول اللي شريت غالبا كنقول غالبا شريتهم باغ اكزومبل ب5 ديال المليون ب 50000 درهم. كنقول بلي ils sont démodés. يعني يمكن محال واش غيتباعوا ليا ب5. انا شريتهم ب5 اوتوماتيكمون غنبيعهم بكثر. يعني ما بقاتش القيمه ديالهم 5 ديال المليون حيتاش ديمودا والناس ما بقاوش كيلبسوهم. يمكن غتولي 4 المليون ونص. يعني جو دوا كونستاتي ولا اون بروفيزيون ديال 5000 درهم. لي كريونس اوسي كنتسال شي واحد شي حاجه وكيبان ليا محال واش غيرد ليا الفلوس. الوغ هادو هما لي بروفيزيون. الوغ سكي لي زيليمون داكتيف يعني اللي كي بوف سوبير اون ديبريسياسيون بروبابل هما لي ايموبيليزاسيون امورتيسابل. عندنا لي ستوك عندنا لي كريونس عندنا لي تي في بي لي تيتر فالور دو بلاسمون وعندنا لي كونط ديال التريزوري اللي هما لا بنك اي لا كيس. دابا غادي نشوفوا كيفاش نخرجوا النيميرو دو كونط ديال بروفيزيون. الوغ كيما غتشوفوا معايا في لو طابلو هنا باش كنخرجوها راه سهله. شنو كنديروا كنزيدوا 9 في البلاصه الثانيه. مثلا لي تيتر دو بارتيسيباسيون النمره ديالهم في البلان كونطابل هي 251. باش كنخرج النيميرو دو كونط ديال لا بروفيزيون اشنو كندير 9 ها هما راه عندكم هنا بالاحمر. كندير 9 في الرقم الثاني كتولي عندي 2951 يعني 29 51. لي مارشانديز النيميرو ديالهم 311. الا بغيت نيميرو دو كونط ديال لا بروفيزيون كتولي 3911 كنزيد على 9 في لا دوزيام بلاص. كليون اي كونط راتاشي سي لا ميم شوز عندي 342 342 في نيميرو دو بوست. باش كنخرج لو نيميرو دو كونط ديال لا بروفيزيون كندير 9 وكتولي عندي 3942. فوالا دابا غادي نحاولوا نخدموا دي زيكزارسيس غير باش تفهموا اكثر اشنو هما لي بروفيزيون. غنخدموا ليكزامبل ديال لا بروفيزيون بور ديبريسياسيون des immobilisations incorporelles. Alors les immobilisations عندكم فيهم ثلاثه. عندكم corporelle incorporelle ou financière.
الوغ انكوربوريل شي حاجه اللي كتكون غير ملموسه، اللي ما كنقدرش نشدها باغ اكزومبل بيدي، بحال الفون كوميرسيال مثلا. الفون كوميرسيال هي سي اون ايموبيليزاسيون كي انكوربوريل، ما كنقدرش نلمسها. باغ كونطخ لي زيموبيليزاسيون كوربوريل اي حاجه اللي كتقدر كما كنقولوا تقدر تلمسها بيديك. فاش كنقول اون ماشين الوغ هذه سي اون موبيليزاسيون كوربوريل. فاش كنقول un matériel transport par exemple, باش كنقول طوموبيل سي لا ميم شوز. الوغ لي زيموبيليزاسيون فينانسيير هما اللي بحال باش كنهضر على لي تيتر دو بلاسمون اكسيتيرا. الوغ هنا ليكزامبل ديال اون immobilisation une immobilisation incorporelle. Alors, à cause de gros travaux publics réalisés في سوق الحد à côté du magasin du commerçant Saïd, la valeur du fonds commercial de ce magasin est de 200 000 dirhams, risque de s'en trouver déprécié de 25%. يعني بسبب des travaux publics، واحد الاشغال العموميه كيداروا في السوق. تخيلوا راسكم كل واحد فيكم السوق اللي حداه ولا السويقه اللي حداه ولا شي شارع حداهم، كيداروا فيهم دي طرافو، كيداروا شي اشغال عموميه، غيعاودوا يدوزوا القدرون ولا المهم شي حاجه بحال هكا. الوغ وديك البلاصه اللي غادي يديروا فيها هاد الاشغال كاين واحد المغازان ديال واحد السيد سميتو سعيد. الوغ فاش كيديروا الاشغال الزنقه كتسد من الراس ديالها حتى الراس. هو كيبيع باغ اكزومبل الحوايج، كيبيع ماتيريال الكتريك، ماتيريال انفورماتيك، المهم كيبيع شي حاجه. فاش بداو دوك الاشغال اشنو قلنا كو الشارع اللي فيه هو كيتسد من راس حتى الراس، ما كيبقاوش الناس يدوزوا. الوغ اوتوماتيكمون على حساب شحال غادي يبقاو دوك الاشغال ما كيبقاش هو يبيع، يعني الناس ما كيبقاوش يدوزوا حداه. ما عدا الا كانت عنده اون كليونتيل ديالو كيتعامل معاهم سوا باغ تليفون سوا الوغ هنا كاين ستان كا اكسيبسيونيل. الوغ فاش بداو دوك لي طرافو حنا قلنا كو لا فالور دو فون كوميرسيال ديال هذا المغازان هذا هي 200,000 درهم، 20 مليون. لو فون كوميرسيال ديالو كيتقدر ب 20 مليون، risque de s'en trouver déprécié de 25%. يعني لو فون كوميرسيال يقدر ينزل ليا ب 25% بسبب هذوك لي طرافو. الوغ شي وحدين فيكم هنا غيسولوا منين جات ديك 25%. لا فالور ديال لا ديبريسياسيون كتعطاكم في لينونسي. يعني هنا شنو كتسوى ليموبيليزاسيون ولا شنو كيسوى الفون كوميرسيال كتعطاكم في لينونسي، وبشحال كتنزل كتعطاكم في لينونسي aussi. Alors, à la clôture de l'exercice 2018, le commerçant doit prendre en considération cette dépréciation probable. يعني في لافان حيت قلنا que les provisions les amortissements كيديروا في الاخر ديال العام ما كيداروش في وسط العام. يعني في الاخر ديال 2018 اللي هي في 31/12/2018 le commerçant هذاك التاجر سعيد doit prendre en considération خصو ياخذ بعين الاعتبار هذيك لا ديبريسياسيون probable. ديك لا ديبريسياسيون probable محتمله، يقدر طرا يقدر ما طراش de la valeur du fonds commercial de son magasin. C'est bon. Alors هذا المثال الاول ديال la provision. D'abord on va prendre un autre exemple ديال la provision اللي هو exemple de la provision pour dépréciation des immobilisations financières, où on va prendre le cas des titres de participation. Alors les 1000 actions de l'entreprise N-Product ont été achetées le 39/2016 pour 300,000 dirhams. هذه واحد الشركه سميتها N-Product عندها 1000 اكسيون، عندها 1000 سهم حطاهم في لابورس. اوكي، شراتهم امتى؟ شراتهم 30 في شهر 9 2016. بشحال شراتهم ب 300,000 درهم، ب 30 مليون. يعني الا درنا 300,000 درهم مقسومه على 1000 كتعطينا 300 درهم لاكسيون. يعني كل سهم شراتو الشركه ب 300 درهم. في لا فان ديال ليكزيرسيس في 31/12/2016 القيمه ديال ديك لاكسيون كوتي اون بورس اي دو 280 درهم. القيمه ديالها ولات 280 درهم. يعني هنا واش القيمه ديال دوك لي زاكسيون واش نزلات ولا طلعت؟ غديروا واش 300 درهم كبر من 280 الف درهم؟ اييه، يعني القيمه ديالهم نزلات اوتوماتيكمون. هنا خصنا نديرو اون بروفيزيون، اون دوا كونستاتي ولا كونستيتيو اون بروفيزيون. علاش؟ حيتاش القيمه نقصات. لنفرض ان القيمه ما نقصاتش، مثلا ما عنديش هنا 280 الف درهم، عندي 400 درهم، يعني القيمه تزادت. واش لونتربريز il va faire la comptabilisation؟ واش غادي تسجلها؟ لا،
حيت قلنا قبيله في البرانسيپ ديال البرودونس كو الشركه كتسجل لي شارج غير الا بانوا ليها محتملين، يعني الا بانت لها غتخسر فشي حاجه كتسجلها، ولكن الا بانت لها غتربح ما كتسجلهاش حتى كتربح ايفيكتيفمون، حتى كتدخل الفلوس عاد كتسجل الارباح ديالها. الوغ هنا طونكو كاين نقصان في لا فالور اوتوماتيكمون غادي دير لا كونستيتيوشن ديال لا بروفيزيون. الوغ باش نحسب لا بروفيزيون هنا راها باينه، كان غادي نشوف شحال توقعت انني غنخسر. كانت عندك شريتي شي حاجه ب 100 درهم ولا تساوي 90 درهم، ولا خسرتي 10 درهم. هنا شريتي ب 300 الف درهم ولا تساوي 280 الف درهم، ولا خسرتي 20 الف درهم. 300 الف درهم ناقص 280 ولات عندي 20 الف درهم. الوغ لا بروفيزيون égale à 300 000 dirhams moins 280 000 égale à 20 000 dirhams. Voilà. Alors maintenant, غادي ندوزو l'exemple فين غادي نديرو la comptabilisation ديال les provisions. Alors خديت لكم l'exemple ديال les stocks. Comptabilisation de la provision pour dépréciation des stocks. Alors هنا غنخدمو les stocks. Les stocks عندي فيهم deux étapes. يقدروا يعطيوكم جوج ديال الحوايج. Alors كيقول لكم باللي مثلا ستوك كان ساوي مثلا كذا وكذا 5 المليون 10 المليون و il peut subir une provision ديال 10% 5% 20% على حسب لي لانسي شنو غادي يكون فيه. من بعد كيقول لكم العام الاخر كو كاينه اون نوفيل بروفيزيون. هنا غادي نشوفوا شنو غنديروا في الاولى شنو غنديروا في الثانيه. Alors l'exemple numéro 1 au 31/12/2017 31/12/2017 l'inventaire extra-comptable fournit un stock de marchandises de 50 000 dirhams. L'inventaire extra-comptable عطاني واحد ستوك ديال marchandises ديال 50,000 درهم pour lequel il convient de constituer une provision de 10%. Alors عندي واحد ستوك القيمه ديالو 50,000 درهم و اللي خصني ندير ليه واحد لا بروفيزيون ديال 10%. الوغ شنو كندير 10% ديال 50,000 درهم كتعطيني 5000 درهم. لا حسبتوها في الكالكولاتريس درتو 50,000 fois 10 divisé par 100 كتعطيكم 5000 درهم. الوغ هنا خصني ندير لونغيسترومون كونطابل، خصني ندير ليكريتور في الجورنال. الوغ اي كونستاتاسيون ديال لا ديبريسياسيون ديال ستوك كنخدموها بحال هكا. كديروا دوتاسيون ديكسبلوطاسيون بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو ستوك في الديبي. الوغ هذه كتعقلوا عليها. هنا ما مطلوبش منكم انكم تفكروا ولا ديروا شي مجهود كيفاش كتكتب وكيفاش كدير. il suffit انكم تعقلوا على لي زيكريتور كونطابل كيفاش كيداروا وشاك فوا كيبقاو هما. alors vous devez apprendre plus ou moins comment كنديروا لي زيكريتور في الجورنال. alors كندير دوتاسيون ديكسبلوطاسيون بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي ستوك وكندير القيمه ديال لا بروفيزيون هي 5000 درهم. وفي الكريدي كندير بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي ستوك. وفي الليبلي كندير لا كونستاتاسيون ديال لا ديبريسياسيون دو ستوك. سي بون راه سي سامبل. ستوك كنخدمو بحال هكا. Alors maintenant on va passer à notre exemple ديال لا بروفيزيون نيت. فاش غادي نديرو الرياجستمون ديال لا بروفيزيون. الرياجستمون ديال لا بروفيزيون غادي يقول لكم باللي العام الاخر العام اللي وراه à l'inventaire suivant شنو كنديرو on annule l'ancienne provision puis on comptabilise éventuellement la provision de l'exercice. يعني العام اللي وراه كنحيدو اللي درنا داك العام وكنديرو اللي درنا هذا العام هذا. on annule puis on comptabilise. alors أعطيكم l'exemple. Au 31/12/2018, l'inventaire physique fait ressortir un stock de marchandises de 120 000 dirhams, pour lequel il faut constituer une provision pour dépréciation de 24 000 dirhams. Alors, عندي هنا la provision جديدة هي 24,000 درهم. ولا بروفيزيون القديمة كانت عندي 5000 درهم. alors شنو كندير؟ كنحيد الأولى وكندير الثانية. alors الأولى هي هذه. Pour annuler l'ancienne provision de 2017 كندير provision dépréciation des marchandises في الديبي وكندير reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant في الكريدي. سي بون. وكندير l'enregistrement comptable ديالي العادي كما درت قبيله. alors la nouvelle
provision كندير لها بحال هكا dotation d'exploitation provision pour dépréciation de stock provision pour dépréciation de marchandises بحال كيما درت لهادي كيما كندير الاولى. سي بون الوغ جيسبر تكونوا فهمتوا. وصلنا لا فان ديال لا فيديو وان شاء الله غادي نعاود نديرو اون اوتر فيديو ديال لي زوتر كا ديال لي تيتر دو بارتيسيباسيون وديال لي كريونس وديال